كارانطيطه spéciale ولا غراتان كارانطيطه كيما قالت لي اختي، كيما حبيتو سموها. المهم شفتها دايرة حاله وحبيت نجربها معاكم. هكذا من داك تبدلوا على الكارانطيطه simple وبلا ما تشروها من برا، سهلة وتجيكم بنينه خير وخير. درت حبه بيض، زدت عليها شوية كمون، مغرفه تاع حليب وفنجان تاع لاتية كيما هذا تاع الزيت. خلطت كلش مليح ومن بعد زدت نص paquet تاع الكارانطيطه يعني 200 غرام. كي خلطتها تاني مليح مع هذا الخليط ومن بعد زدت شوية تاع الماء وحليت فيه مليح هذيك الكارانطيطه، ومن بعد كملت الماء اللي بقى لي وخدات لي ريتله تاع الماء، وتقدروا تزيدوا تخلطوها بال bras mixeur. ومن بعد زدت عليها الملح، مغرفه صغيرة تاع الملح وقرصه تاع la levure. وكي تضيفوا الملح دوقوها، كي تجيكم شوية مالحة معناتها c'est bon راح تجيكم مليحة كي طيب. وخلطوها مليح بال fouet وديروا لها بزاف الرغوه. دهنت البلاطو ديالي بالزيت، تقدروا ديروا سنيوه تاع الحديد، ودخلتوا ال four حتى سخن bien. ومن بعد دخلتوا ال four اللي كنت مسخناتو على 200 درجه. قبل ما تدخلوها من الفوق ديروا لها هكا قطرات تاع الزيت من الفوق. طيب لكم حتى نص ساعة، كي تشوفوها شدت روحها وتحمرت خرجوها، ما تخلوهاش تنشف بزاف. ومن بعد ضفت عليها la viande hachée اللي كنت طيبتها عادي مع شوية بصل شوية فلفل كحل وملح. زدت لها من الفوق ال fromage râpé ودخلوها لل four حتى يذوب هذاك الفرماج. درت gratina شوية، واش نقول لكم البنه ديالها بزاف هايلة. وانتم قولوا لي تحبوها simple ولا spéciale. من زينها وصفه اليوم، ما تنساوش j'aime و abonner وبسلامه.